الموتور يا باشمهندس. بقول لك احط الطوبتين تحتها احسن يا محمود. احط الطوبتين تحتها. لا ميت هتلاقي بقى اتجاه. هتلاقي بقى اتجاه. مش هجيب لك انا من هنا عشان يلا خش باشا. مش هتخش هنا. ايوه قال لك الدور ده. قال لك الدور مش الشاشه. اقول لك ايه؟ عايز الشاشه. قال لك الدور. ايوه السلام ارفع خش على كده. هيحمل بس الموتور ده. هيحمل الموتور. حمل انت الشوط بتاعتك يلا. هجيب لك الموتور. هجيب لك. صلاة على النبي. تركب مع الموتور.
عليها سلام حاجة؟ لحد شد عليها سلام؟ تقريبا ايوه المفروض يشد ايوه. هي رزلة خلي بالك، هي تقيلة قوي، ايدها تقيلة يعني. انت مش هتسلب عليها؟ اه لازم. ايوه لازم تسلب عليها، هي تقيلة اصلا بس برضه لازم. لا لا امان ايوه.